Hello my dear students. أهلا بكم طلابي الأعزاء grade 6 في حلقة جديدة من المراجعات النهائية في الماث. في الحلقة اللي فاتت احنا خدنا revision على الكومبليت والتشوز وأهم الأسئلة اللي ممكن تجيلنا، وعملنا زي سامري كده بسيط، وعملنا revision على الرولز. لو ما قدرتش تشوف الحلقة ديت تقدر تشوفها من خلال اللي هتظهر على الدايرة اللي هتظهر على الشاشة دلوقتي. النهارده ان شاء الله هنبدأ في الاساي بروبلم مع اهم الاسئلة اللي ممكن تجيلنا في الاساي بروبلم. هنقسمها على حلقتين عشان بس ما تبقاش الفيديو بالنسبة لك طويل. يلا بينا كده نبدأ مع بعض بسرعة. First one, the ratio between the number of boys and the number of girls in a school is 907. If the number of boys is 378, find the number of girls. طيب، اهم حاجة في الاساي بروبلم ان احنا نعمل ريدنج بالراحة وبتركيز، دي اهم حاجة، ونبدأ نعمل ستيب باي ستيب. فهنا بيقول لي ريشيو، انا هعمل الريشيو بتاعتي between the boys and girls، يبقى انا هعمل boys to girls. الريشيو بتاعتي هي 9 to 7. بعد كده بيقول لي number of boys 378، يبقى ال 378 for boys، يبقى under 9 هنعمل 378. طب under girls مفيش number of girls، ان هو بيقول لي find the number of girls، يبقى ممكن نقدر نعمل question mark بس، او ممكن نشوز لاي unknown variable، يعني هتعمل تشوز ل x y z a b اي letters انت عاوزه، بس الكويشن مارك لو انت حطيتها هتقول the number of girls equal. لو انا عملت هنا بدل الكويشن مارك x يبقى مش محتاج اكتب number of girls وهكتب x على طول، يبقى ال x equal هعمل cross multiplication، يبقى ال 7 هي اللي multiply ال 378 over ال 9. نخلي بالنا طبعا ده بعمله بالكالكوليتر. بعد ما اعمل الريزلت بتاعي هكتب هنا girls، ما انساش اليونت بتاعتي. اوكي طيب، number 2 if the ratio among the ages of هدى منى and علا is 2 to 4 to 5، فاحنا قلنا هنمشي ستيب باي ستيب. هنا الريشيو، ادي الريشيو بتاعتي يا مستر between هدى and منى and علا. الريشيو بتاعتي هي 2 to 4 to 5. And if the difference between the age of هدى and the age of منى is 8 years. خلي بالنا بقى، هنا بيقول لك ايه؟ بيقول لك الايدج difference. يعني هنعمل another ratio اسمها الديفرنس. بس الديفرنس يا ترى between ال 3 ratios؟ لا، هو بيقول لك الديفرنس between هدى ومين تاني ومنى. فانا هنا عندي هدى ب 2 ومنى ب 4، اعمل لهم ماينس، يبقى 4 minus 2 equal 2، واندر 2 هنحط هنا ال 8 اللي هو الديفرنس بتاعي. فكده انا ما عنديش الايدج اوف هدى ومنى وعلا، يبقى بدل ما اعمل كويشن مارك لهدى ومنى وعلا هنعمل هنا اكس وهنا واي وهنا زي، وابدا اعمل اكس find the value of x، يبقى انا هعمل كفرنج للواي وكفرنج للزي، الكولوم بتاع الواي والكولوم بتاع الزي. اوكي، لما اعمل كفرنج هتبقى ال 2 multiply ال 8 over 2، يبقى 2 multiply 8 over ال 2 هلاقيها equals 8 years. نخلي بالنا باليونتس. ده هدى اللي هو الاكس. طب الواي هعمل كفرنج لمين؟ لهدى وعلا، واعمل كروس مالتيبليكيشن، هتبقى 4 multiply ال 8 over ال 2 also، هلاقيها ايكوال معايا 16 years. طيب نكمل يا مستر. كده عملنا الاكس والزي واي، فاضل مين؟ الزي.
يبقى هعمل covering للواي والاكس الكولوم بتاعهم، هيبقى اعمل cross multiplication، يبقى 5 multiply 8 over 2 اللي هي equal 20 years. اوكي، اهم حاجه يا شباب المره التانيه واحنا بنعمل solving نبقى مركزين كويس قوي على ايه، على ان احنا نعمل reading correct. طيب number 3, if the ratio among the measures of angles of triangle is 5 to 6 to 7 and the measures of the first angle is 50 degree, find the measure of each of angles. طيب of the other two angles. طب احنا هنا عندنا triangle has 3 angles، فهنعمل first 2 second و 2 third. الريشيو بتاعتي هي 5 to 6 to 7. بعد كده بيقول لي الميجر بتاعت الفيرست انجل 50، يبقى اندر ال 5 هنعمل هنا 50 والريشيو بتاعتي، وهنعمل هنا اكس وهنعمل هنا الواي. يبقى الاكس هنعمل كفرنج للكولوم اوف واي، يبقى 6 multiply ال 50 over ال 5 هلاقي equal 60 والانجلز اليونتس بتاعتها degree. طيب الواي هنعمل كفرنج للكولوم بتاع الاكس، هتبقى 7 multiply ال 50 over ال 5 تبقى equal 70 degree. طيب قبل ما نخش في نمبر 4 انا محتاج اقول في نمبر 3 حاجه تانية. التريانجل لو ما جابليش فيه الميجر بتاعت اي انجلز وقال لي find the measure of each angle، يبقى لازم هعمل هنا يا مستر sum واعمل بلس للريشيوز، واندر السم هعمل 180. ليه عملت 180؟ عشان احنا حافظين ان السم of measures of anterior angles of any triangle equal 180 degree. يعني السم بتاعت الانجلز ديت هو must be equal 180 degree. اوكي يا شباب؟ تمام. Number 4, the ratio between the length and width of a rectangle is 9 to 5. If the diameter of a rectangle is 56 meters, find out the length and width of rectangle and then calculate its area. طيب انا هنا يا مستر عندي الريشيو ما بين اللينث والويدث. تمام. الريشيو هي 9 to 5. بعد كده بيقول لي البارامتر، يبقى انا هعمل هنا another ratio اسمها البارامتر. طب البارامتر بتعمل ايه يا مستر؟ بتعمل sum. لا ما تعملش sum. انا عارف ان البارامتر بتاعت الريكتانجل هي equal length plus width all times 2. يبقى هنعمل ال 9 plus ال 5 equals 14. 14 multiply ال 2 equal 28. اوكي. بعد كده هنعمل under 28 هتبقى هنا 56. اوكي يا شباب. بعد كده هنعمل ايه تاني؟ هنعمل هنا question mark وهنا question mark. طب المرة دي ليه عملت question mark؟ عشان انا اللينث L خلاص والويدث W، يبقى هعمل calculate لللينث، هعمل covering لل W، يبقى 9 multiply 56 over 28 هتبقى equal 18 meters. طب ال W يبقى هنعمل 5 multiply ال 56 over ال 28 تبقى equal 10 متر. كده احنا عملنا calculate لمين يا مستر؟ لللينث والويدث. تمام. طيب ايه تاني يا مستر؟ ان هنا بيقول لي then calculate its area. يبقى الاريا بتاعتي بتاعت الريكتانجل هي length multiply الويدث، يبقى 18 multiply ال 10 equal 180 square
meter أو meter square. أوكي تمام. Number 5. The number of pupils of a primary school in the first and the second and third grades is 240 pupils if the ratio among the three grades is 5 to 4 to 3. Calculate the number of pupils in each grade. طيب أنا هنا عندي 3 grades اللي هو الفيرست والسكند والثيرد. اوكي طيب الريشيو بتاعتي هي 5 to 4 to 3. اوكي بيقول لي the number of pupils in a primary school in the first and second and third grades is 240. يبقى 240 دي for first grade only? No. For second only? No. For third only? No. For what? For all. يعني ايه all؟ يعني هعمل sum. هعمل sum لمين؟ all grades. يبقى 5 plus 4 9. 9 plus 3 12. And under 12 240. And put x and put y and put z. يبقى الاكس هنا تبقى equal covering للcolumn of y and z. يبقى 5 multiply 240 over ال 12 equals هتبقى يا مستر ادي 0 100. بعد كده هعمل ال y هعمل 4 multiply 240 over ال 12 هلاقيها equals 80. الثيرد اللي هو الزد يبقى 3 multiply ال 240 over 12 هتبقى equal يا مستر هنا 60. طبعا هنا بكتب pupils وهنا pupils وهنا pupils. خلي بالنا من اليونت للمرة التانية والتالتة بقولها. اوكي طيب number 6. In one of our schools there are 560 students. If the number of girls equal 2 over 3 the number of boys, find each of the number of boys and girls. بص بقى الفراكشن، بص بقى المرة دي الريشيو جابها لك شكل ازاي؟ جابها لك في فورم فراكشن عشان يلخبطني. هنا جايب لك مين الفيرست؟ الجيرلز. وبعدين مين السكند يا مستر؟ البويز. طب ال 2 for who and 3 for who؟ قال ال 2 for before. For what؟ for before اللي هي الجيرلز. and 3 for after. يبقى دايما كده نبقى عارفين ان النمريتور يبقى هيكون للبيفور والدينامينيتور هيكون لمين يا مستر؟ للافتر. اوكي طيب ال 560 قال لك جيرلز؟ نو. طب قال بويز؟ نو. ده قال ايه يا مستر؟ قال ستودنتس. يبقى ده السم، ده التوتال. يبقى هعمل بلس، يبقى هنا 5 واندر ال 5 ال 560 وهنا اكس وهنا الواي. يبقى find x هتبقى covering ال y يبقى 2 multiply 560 over ال 5. طب ال y يبقى 3 multiply ال 560 over ال 5 وهعمل calculate بالكالكوليتر. اوكي طبعا هنا girls وهنا مستر boys. اوكي تمام. next one. A car consumes 20 liters of benzene for covering 210 kilometers. How many liters of benzene does the car consume to cover 630 kilometers? طيب في ناس هنا بتعملها بالريت وبعدين تبدأ تعمل calculate للنمبر of letter of benzene. بس انا بحب نفسي بعملها بريشيو برضك. بعمل ايه؟ ادي هعمل ريشيو، بعمل الفيرست وان النمبر اوف consumes او ممكن نكتب letter هنا
number of covering يبقى اللي هو الكيلو متر. فهنا how many letter هما 20 letters and how many kilometer 210 and next we have 630 kilometer يبقى under kilometer 630 and here put x and make cross multiplication يبقى x هنا equal 20 multiply 630 over 210 هتبقى equals الريزلت بتاعي بالكالكوليتر بس هنحط جنبيه letters. اوكي يبقى انا ما عملتش حاجه جديده، انا بس كل اللي شغاله شغال ريشيو عادي بس ما اتلخبطش. اوكي يا شباب. طيب number 8 a piece of building land is distributed between two brothers in the ratio 7 to 5. If the share of the first one exceeds the share of the second one by 80 square meter, find the area of land and the share of the first and second one. طيب احنا هنا عندنا two brothers يبقى هنعمل first to second 7 to 5. اوكي بعد كده بيقول لي ايه؟ بيقول لي احنا هنا عملنا exceeds. الفيرست one عمل exceeds. في عندنا كي ووردز كده كنا قلناها في الحلقه اللي فاتت بردك، لو رجعت لها هتلاقي الاكسيدز means minus. يبقى انا هنا هعمل difference. عاوز تكتب exceeds اوكي. 7 minus ال 5 هتبقى equals 2. طب under 2 هنعمل هنا 80. اوكي وبوت x and put y يبقى ال x equal 7 multiply ال 80 over ال 2 هتلاقيها equal 280 square meter. طب ال y هتبقى مستر ال 5 multiply 80 over ال 2 هتبقى equal 200 square meter. كده احنا عملنا calculate لمين؟ للshare of first brother and second brother. طيب finish? No. Why? Because he told me find the area of land. طب احنا هنا ده ال first one take 280 وال second one take 200. يبقى اللاند كان نفسها كانت الاريا بتاعتها ايه؟ هو حد يقول لي نعمل length times width. no انا مش هنا ما عنديش rectangle. امال هنعمل ايه يا مستر؟ قال لي هنجيب الاريا بتاعت اللاند هنعمل ال 280 اللي هو الشير اوف فيرست براذر هعمله بلس مع الشير اوف سكند براذر هتبقى equal 480. اوكي 480 متر سكوير. طيب اوكي next page. A picture of me of habitation edifices is taken with a drawing scale 1 to 1000. If the height of the edifice in the picture is 3 centimeter, what is its real height? طيب انا هنا عندي drawing scale. يبقى drawing scale احنا عارفين ان هو ratio between drawing length و real length. الريشيو بتاعتي هي 1 to 1000. اوكي تمام. بيقول لي هنا if the height of advice in a picture is 3. picture ده drawing length يبقى هنا 3 سنتيمتر. يبقى real length put x and make cross multiplication. يبقى ال x equal 3 multiply ال 1000 over ال 1 هتبقى equal 3000 سنتيمتر. بس ال real height must be in meter.
يبقى لازم اعمل convert للسنتيمتر. يبقى انا هنا هعمل divided 100 هيبقى equal 30 متر. اوكي تمام. Number 10. A magnified picture of an insect was taken with enlargement ratio 100:1. If the length of insect on this picture is 2.5 centimeter, what is the real length of insect? طيب هو يعني ايه enlargement ratio؟ يعني drawing scale. يعني ايه reduction ratio؟ يعني drawing scale. لان احنا كنا خدنا بردك في الفيديو اللي فات ريفيجن كده سريعه، قلنا لما drawing scale greater than 1 يبقى ده enlargement maximization magnification. انما لما يكون ال drawing scale less than 1 is called minimization or reduction. طيب فانا هنا هعمل ريشيو ما بين ال drawing length والreal length. الريشيو بتاعتي هي 100:1. بعد كده بيقول لي ان ال length بتاع الانسكت in a picture is 2.5. يبقى in picture 2.5 ده سنتيمتر وهنا اكس واعمل كروس مالتيبليكيشن. في حد هيقول لي طب ليه انت بتحط سنتيمتر هنا يا مستر في الدروينج لينس؟ عشان بس ابقى فاكر ان لسه عندي كونفيرت لليونت. اوكي يبقى الاكس بتاعتي هعمل 1 ملتبلاي 2.5 اوفر ال 100 هتبقى ايكوال 0.025 سنتيمتر. طب هو الريل لينس بتاع الانسكت يا مستر؟ ده بالمليمتر. يبقى عشان اعمل convert from centimeter to millimeter هعمل multiply by 10 هتبقى equal 0.25 millimeter. Okay? Okay. Next page. A plug of agriculture land plugs 6 فدان within 3 hours. Find the rate of work of this plug. If another plug plugs 10 فدان within 4 hours, which of them is better than the other? طيب الاساي بروبلم دي مقسومه لحاجتين. يعني ايه مقسومه لحاجتين؟ يعني هو طالب مني حاجتين اقدر اعمل لهم كالكوليت. تعالى كده نشوف تاني. A plug of agriculture land plugs 6 فدان within 3 hours. Find the rate of work of this plug. Stop. يبقى انا هنا هعمل calculate the rate of ال first plug اللي هو هقول عليه ايه؟ ممكن اقول عليه ال first one. ان انا هعمل ايه؟ هعمل divided لل number of فدان اللي هو ال 6 وال number of hours 3 هيبقى equal to فدان per hour. ده كده الريت of first plug. طيب if another plug plugs 10 فدان within 4 hours يبقى احنا هنعمل calculate للريت of second plug or B plug. ان احنا هنعمل بردك number of plugs اللي هو 10 over ال 4 هلاقيها equal يا مستر 2.5 فدان per hour. بيقول لي which one is better؟ مين البيتر هنا يا مستر؟ هلاقي 2.5 هو البيتر. يبقى ال second one اللي هو البي is better than plug A. او ممكن اقول ان plug B is the best. اوكي تمام. Number 12. If the percentage of the number of girls in a class which is mixed is 67%. Find the percentage of the number of boys in this class. طيب الكلاس ده هو mixed. فطالما mixed يبقى number of boys and number of girls must be equals 100%. فأنا هنا عندي number of girls
67. يبقى to find the percentage of boys هنعمل 100 minus ال 67 هلاقيها equal يا مستر 33 percentage. اوكي؟ طيب next one. هدى، منى and ثناء participate in a commerce. هدى paid 1,500 pound. منى paid 2,000 pound. And ثناء paid 2,500 pound. At the end of the year, the loss of the company was 1,200 pound. Find the share of each of them from loss. طيب في حد في دماغه هتيجي على طول loss يبقى ده البرسنتج. طب تعالى كده نشوف الإيساي تاني، مش هنلاقي فيها برسنتج، يبقى دي مش البرسنتج خالص. خلي بالك عشان دي بنتلخبط فيها كتير قوي، بندخلها مع البرسنتج وهي مش برسنتج. اوكي؟ طيب انا هنا عندي هدى، سوري، هدى تو منى تو ثناء. الهدى paid 1,500 pound ومنى paid 2,000 pound وثناء paid 2,500 pound. stop. هنا بقى قبل ما نكمل الإيساي بروبلم، في عندنا two ways. في ناس ممكن تسيب النمبرز دي من غير ما تعملها simplify. correct. ودي انا بفضلها على فكرة عشان ما اتلخبطش. وفي ناس بتعمل simplify، بس وانا بعمل simplify اخلي بالي ان ال 2 0 دول هيكنسلوا مع ال 2 0 هيتكنسلوا مع ال 2 0. فبقت هنا 15 و 20 و 25 we can divide it by 5. يبقى هنا 3 2 4 2 5. طب لو ما عملت simplify يا مستر وعملت calculate عادي بالنمبرز دي هيديني the same result؟ ايوه يا مستر ما تقلقش. طيب اللوس هنا بقى بتاع الكامباني ده هيبقى هدى بس اللي هتشيل اللوس بتاعها؟ لا طبعا. ومنى؟ نو. طب ثناء؟ نو. امال اللوس ده ايه اللي هيحصل فيه؟ هيتعمل له distribute among هدى and منى and ثناء. يبقى انا هنا هعمل sum واعمل بلس النمبرز بتاعتي سواء اللي before simplify او اللي after simplify. يبقى 3 بلس ال 4 7 بلس ال 5 يبقى هنا 12 و under 12 هتبقى 1200 and then put x and put y and put z. يبقى ال x هنا equal 3 multiply 1200 over 12 هتبقى equal 300 pounds. هعمل y يبقى equal 4 multiply 1200 over 12 تبقى equal يا مستر هنا 400 pound. And z also equal 5 multiply 1200 over 12 هتبقى equal يا مستر 500 pounds. اوكي؟ طيب تعالى بقى نشوف بقى السكند وان. خالد bought a flat for 150,000 pounds. After selling is he found that the percentage of his loss was 5%. Calculate the selling price of the flat. هنا في loss وكان هنا في loss اهي يا مستر، بس اللوس دي في percent معايا. يبقى هنا دي الستبس بتاعتها غير دي. طيب احنا اتفقنا في البرسنتج بنعمل cost price وبنعمل selling price واللوس. ومحتاج هنا اوضح حاجة كمان. في ناس بتعمل ريبليس ما بين السيلينج برايس واللوس، مفيش اي مشكلة، بس انا بحب اخلي اللوس والبروفيت يكونوا اللاست ريشيو.
فهنا خالد bought a flat for 150,000 pounds. يبقى ده الكوست برايس 150,000 pounds. After selling it, he found the percentage of his loss was 5%. يبقى ده اللوس بتاعه 5%. يبقى هنا under loss بس في السكند لاين 5%. وقبل ما نكمل احنا بيكون عندنا 2 لاين. ال2 لاين دول في لاين ليهم للنمبر والسكند لاين بيكون للبرسنتج. ممكن نعكس؟ طبعا ممكن نعكس، نخلي الفيرست لاين هو البرسنت والسكند لاين هو النمبرز، مفيش اي مشكله. اوكي؟ طيب بعد كده الكوست برايس usually 100%. فانا هنا عندي السيلينج برايس هي اللي قيمتي، يبقى انا هعمل 100 minus ال 5 تبقى 95%. وهنا هعمل x وهنا هعمل y. بيقول لي calculate the ceiling price، يبقى انا هعمل calculate للاكس بس. طب مستر انا عملت calculate للاكس والواي، مفيش مشكله خالص. تمام، يبقى الاكس equal هعمل covering للواي للكولوم اوف واي، يبقى 150,000 pound times 95 over ال 100. محتاج اوضح هنا احنا ليه عملنا ماينس؟ عشان هنا في loss. طب لو كان بروفيت يبقى هعمل بلس. اوكي؟ تمام. The next page. A company for selling the electric set. It shows TV for 2,100 pounds. The percentage of profit is 12%. Find the paying price of a TV. طيب انا هنا عندي بروفيت بردك، وعندنا سيلينج برايس، وعندنا باينج برايس. باينج برايس اللي هي الكوست برايس، يبقى انا هنا هعمل كوست برايس تو السيلينج برايس تو البروفيت. طب ما تيجي نعمل ريبليس عشان خاطر اعملها زي ما انتوا عاوزين بالظبط، يعني نجرب مره كده ومره كده اهو. هنخلي البروفيت هي في الميدل المره دي. تمام، ادي البروفيت عشان اللي متعود بس يحلها ما يتلخبطش، وهنا السيلينج برايس. وهخلي بردك المره دي ال 100% هي في الفيرست لاين. اوكي؟ تمام. وبعد كده بيقول لي شو يعني بتعمل سيلينج، يبقى هنا الكومباني دي بتعمل سيلينج اهو، شو ات ب 2100. يبقى هنا في السكند لاين اندر سيلينج برايس 2100، والبرسنتج بتاعت البروفيت هي 12% في الفيرست لاين. كده انا فاضل لي ال 3 سبيسز دول، ال 2 سبيسز اللي بسايد يبقى هنعمل هنا x وهنا y، والسيلينج برايس بالنسبه لك هي اللي هعمل لها بلس. ليه بلس؟ عشان ده بروفيت، يبقى 112%. هو بيقول لي find the paying price اللي هو الاكس، يبقى الاكس هنا هعمل covering للواي، يبقى 100 multiply 2100 over 112، والانسر بتاعتي بالباوند. اوكي؟ طيب. Two persons started a commercial business. The first paid 5,000 pounds and the second paid 8,000 pounds. At the end of the year, the profit was 3,000 pounds. Calculate the share of each of them from profit. طيب انا عندي profit زي number 15، بس لا مش زي number 15. ليه؟ لان هنا في percent اهيت وهيت، هنا مفيش percentage. يبقى انا عندي 2 person، يبقى الفيرست to second. اوكي؟ هنا ال 5,000 وهنا ال 8,000. بعد كده البروفيت ده
ال first one ticket no second one ticket no all ticket. يبقى هنعمل sum. بص انا هنا ما عملت simplify اهو، يبقى equal 13,000. Under 13,000 put 3,000 and put x and put y and then find x and find y. x يبقى 5,000 multiply ال 3,000 over ال 13,000 والانسر بتاعتي بالكالكوليتر وجنبيها باوند اليونت. والواي ال 8,000 multiply ال 3,000 over ال 13,000. اوكي، والانسر بتاعتي طبعا بالباوند. اوكي طيب كده احنا خدنا جزء كبير من الاساي بروبلم اللي احنا حابين نراجعها. ان شاء الله هيكون في حلقة تانية هنحط فيها بقية الاساي بروبلم وازاي بنعمل الفريكوانسي كيرف في الجراف. ان شاء الله قريب جدا. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة. اشوفكم في حلقة جديدة. Goodbye and good luck.